اليوم يدخل اليوم 17 الأسبوع الثالث من الحصار المطبق على شعب الدرزي والمسيحي في الجبل. يكذبون ويقولون أدخلنا المساعدات ولا يوجد شيء من هذا الحقيقة. نحن على أرضنا حصار مطبق وفقد كل شيء، ويرافقه خرق للهدنة وتسلل وإطلاق وقصف. بالأمس تسللوا من عرة يريدون تفجير خزانات المي، وبالأمس لاحقوا وين في درزي بدمشق أو غيرها يلاحقوه ويقتلوه. بالأمس في بردي قتلوا 2 دروز لأنهم دروز. الحصار عسكري وإنساني، ونطالب بفك هذا الحصار عنا. وفي هذه المناسبة أشكر الإعلام الكرد الحقيقي الوطني الإنساني المهني.